مرحبا guys، كيفكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رح اعملكم فيديو تحدي جديد وبيني وبين اخي. هي الفكرة انه انا بدي لا نحن انا واخي بدنا نلعب ببجي، ومين بيخسر بدنا نعمل عقاب. بس كملوا الفيديو، ماني هقولكم العقاب، كملوا الفيديو لاخره وبعدين بتشوفوا العقاب. وقبل ما تشوفوا الفيديو تعملوا like و share و subscribe زر الاشتراك وتتابعوني على الانستغرام وبس. انستغرام هون وانستغرام اخي وبس. يلا خلينا نبلش بالفيديو. وهذا انا، فهلا هنبلش لعبة التحديات. كثير متحمس اتغلب على حالها. okay كده وين انا؟ We will be taking off soon. Be prepared. هلا انا هون اخذ اسلحة عشان نروح نشوف حلا وين. هلا حلا يمكن هون، حلا هون، تلاقي سيارة ما عند حلا. لا الطابق. هلا بدي حدا يقتلني مشان الله. We will be taking off soon. Be prepared. سيارة ليه سيارة؟ لا هلا هون راح روح دور على، انا شفتها انها هي نزلت هون. شوف وين. دبابة هي مو سيارة. المشكلة انه دق واحد بدنا نلعب. أو أو. هلا هذا ال game اذا انا بربح على حلا ف مين يعني خلص تعاقب، اذا هي ربحت علي فتعادل. لا هي يمكن. رايح على يمكن هون. وين بتختفي؟ هلا وين بدك تكون حلا؟ وين؟ واحد مطلوب. المشكلة انه دق واحد بدنا نلعب. أوه. ليك مين هاد؟ في واحد حرقني. أكيد طارق، أكيد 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 طارق. مين هاد؟ وين حلا؟ عامل هالرقص. واحد. هيك أنا التحدي. نشوف حلا. طارق! خلينا نشوف وضع حلا. يلا حلا. شو الوضع؟ سكر الكاميرا، سكر سكر سكر. يلا على العقاب. واحد، اثنين، ثلاث. مسكينة يا حلا، مسكينة مسكينة يا حلا. واحد، اثنين، ثلاث. تمام. طلعي هنا شوي، طلعي كمان، طلعي طلعي بالكاميرا. هلا لك عم سلفنا نقول له.